الاخوان، كما كتشوفوا، هاد الناس في الحوش اللي داروا لنا الفطور هذه واحد 3 ايام ولا 4، ولاو عاودوه لنا عاوتاني. الله يطول العمر لوالديهم ان شاء الله ويفرح لها خوتها ان شاء الله. هاد الناس هادو الله يعمر لهم الدار، الشرفة زواق، كل عام الفطورات الجمرة 3 في الشهر، الله يعطيهم ما يتمنى. وكيتكلفوا ب 50 واحد، 40 واحد. كيكلفوا ناس كبرى، ناس خيمة كبيره. واحد القضية اخرى، السي موسى الفارسي، كريم الغلاوات، السي موسى الفارسي راه صيفط البوق و l'ampli ديالو، داك الجمع ديال شرفنا، ها هو وراه l'ampli ديالو، l'ampli ولا الميكرو وداك الشيء، الله يعطيه ما يتمنى عند ربي. انتم تشوفوا الناس راه مازال كيخرجوا لنا الفطور. واحد الناس في الحوش كما العادة داروا لنا واحد الفطور على حساب 40 واحد، الله يعطيهم الخير ان شاء الله. داروا لنا الشلايط والحريره. زاد خلينا نقول بعدا. هاك ولدي، هاك، الله يرحم الوالد، هاك، الله يرحم، سير سير. يا ولا في ديك فوق. واه. هاك السي ابراهيم، تحية. غادي يديرها في تويسيات ياك؟ غير يديرها في تويسيات، راه سخونة ياك؟ على هذه الجمل ياك؟ واحد الكفتة بدر. التحول من الحالة الدفاعية إلى الحالة الهجومية. ابراهيم، حط لهم هنايا، خلي باش يجيو الفوق عاوتاني هنا. دير لهم هذاك الحريره، حتى الدراري الحريره مازال ما ودن، قول لهم مازال ما ودن، راه مازال ما ودن، خلي باش يجيو لنا الفوق عاوتاني هنايا. عمر تما تيجي الطوب الاخرين عاوتاني، الناس الاخرين ليها ها. الطلبة وخا الكراسه. لا لا، غادي نزيدو الكراسه، الطلبة غادي يجيو ليها، كاين الكراسه. لا باس، غادي نقادو كلشي، نقاد. ومرحبا. شي كاين شي مرحبا بصحاب كازا، كازا مرحبا بكم، مرحبا بناس تاونات وكازا والمغرب اللي جا مرحبا به. علي زيد ليها، علي زيد صاحبي زيد. حط هذول الطلبة باش يجيونا الطلبة عاوتاني. واه واه، الطابله ديالهم راه فيه. عن طريق الفرنسي صراحة، لكن أيضا اصطدم. ماشي سهل، ماشي سهل. الاخوان، من تهزوا واحد الدعوة لواحد السيدة اللي دارت الفطور هذيك المرة، راه ولات عاودت له، هزوا لها واحد الدعوة ديال الخير. من تبغيو تهزوا الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، آمن الرسول بما آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا، ربنا ولا تحملنا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما وما كل نعمة تجزى إلا من عنده، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين. اللهم اهدنا فيمن هديت، امين. وعافينا فيمن عافيت، آمين. وتولنا فيمن توليت، آمين. وبارك اللهم لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك الشر والسوء ما قضيت، فإنك تقضي بالحق سبحانك ولا يقضى عليك رغبتنا ولا إلى النار مصيرنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم يا رب اجمع جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا منه يا مولانا تفرقا سالما موفقا من. اللهم يا ربي الأموات ديالها، اللهم يا ربي. كانوا محسنين فزيد في إحسانهم، وإن كانوا غير ذلك فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم نقيهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم يا ربي إن كانوا محسنين في إحسانهم، وإن كانوا غير ذلك فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم يا رب ارحمنا وارحم والدينا وارحم والدين والدينا وارحم من علمنا، وارحم بفضلك جميع المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.